السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة أن pour créer un compte computer, pour supprimer, etc., vous voyez ici, pour créer un compte computer, new add computer, pour modifier set, pour afficher get, pour supprimer remove, pour réinitialiser le mot de passe d'un compte ordinateur, reset computer machine password. رجعوا Windows Server ديالنا نديرو pour créer un compte computer, new add computer, new add computer, tabulation, moi name, le nom, par exemple post 10 patch par défaut ملي كنكري ان كونت كمبيوتر بار ديفو كيحطوا في هذا الكونتونور كمبيوترز، لكن انا بغيتو ما يحطوش في هذا الكمبيوتر يمكن لي باغ اكزومبل نقول لي حطوا لي في او اي سميتها نتيك، كندير موا باتش او اي ايغال نتيك دي سي ايغال نتيك كاينه في دومين استا اللي كاينه في دومين سوبيريور ام ندير اونطري الى رجعت نتيك اكطواليزي فوايي ان كونت اورديناتور سميتو بوست 10 كاين لي نزيد لو نو دي ان اس لو سيت لو ديسكريبسيون لو سيرفيس باك لو فيرسيون لو ممبر اكسيتيرا. هاد لي زوبسيون ما عارفشهم ولكن ندير واحد لا كوموند ندير جيت اد كمبيوتر موا فلتر اطوال. كتلاحظوا هادو كاع لي بوست كمبيوتر اللي عندي في الدومين. بالنسبه باغ اكزومبل انا واحد القضيه تري امبورطون، دابا ملي درت هاد لا كوموند هاد لا كوموند هادي الا افيش عليا هادو شي 10 ديال لي زوبسيون، ولكن راه كاينين دي زوبسيون وحدين اخرين ما افيشهم ليا. انا بغيت هذوك لي زوطخ زوبسيون حتى هما افيشهم ليا. كنخلي هاد لا كوموند وكندير اد جي ار 6 بايب وكندير فورما لا باغ كندير اسباس كندير موا بروبرتيز اطوال، يعني نقول لي لي بروبريتير لي زوطخ بروبريتير اطوال زعما كلشي، يعني لي زوطخ بروبريتير كاملين افيشي مليح حتى هو. ندير اونطري on attend tenez la main كتلاحظوا انا غير كونت واحد احنا باقي ما سالينا منه، نقول لك ثاني مثلا هادو لي زوطخ زوبسيون كاملين نبينهم لينا دابا حدا ويلا كي افيشي لينا شي 8 ولا مرت 10 وهادو ما كيبينوش. هنا يمكن لي ندير مو اكونت اكسبيريس اكسيتيرا اكونت اكسبيريشن ديت لا دات ديكسبيراسيون. هنا كيقول لك انت تكريا هذا تكريا دابا هاد لا دات هو distinction name فين حطينا يمكن لي نديرو موا description موا display name لو نو كومبليت موا enabled pour désactiver ou activer. Je cherche sur le système d'exploitation. Vous voyez operating system pour choisir يمكن لي ندير موا operating system نكتب par exemple Windows 7 ou Windows 10 etc. يعني هنايا كيتافيشاو لك لي زانفورماسيون كاملين اللي نقدروا ناجوتيو، يعني تقريبا نديرو باغ اكزومبل المهم ميم برانسيب بالنسبه ان كونت يوتيليزاتور او جروب new add computer pour créer pour modifier set pour afficher get pour supprimer remove etc.
دونك كاع هادشي اللي شفنا دابا، شفنا كاع كل ما يتعلق بكونت يوتيليزاتور تقريبا، شفنا كل ما يتعلق بجروب، كل ما يتعلق كمبيوتر، كل ما يتعلق بunité d'organisation. تقريبا هادشي سي largement suffisant pour gérer l'Active Directory, pour gérer les objets de l'Active Directory à travers le PowerShell. Donc باقي لينا les blocs, les opérations de bloc pour faire les opérations de bloc. Pour faire des recherches plus détaillées sur des objets. ان شاء الله نشوفهم في الفيديو القادم ان شاء الله. المهم تقريبا هادشي اللي كل ما يتعلق بالاكتيف ديريكتوري pour gérer les objets active directory, les comptes des utilisateurs, les groupes, etc. Donc نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.